سلام البنات، سلام الزينات، سلام يا أغلى مشتركات دندوناتي فوفياتي الوفيات. مرحبا بكم معايا، أنا دنيا. واش راكم، واش حوالكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. نتمنى لكم يوم سعيد وحياة أسعد إن شاء الله. فيديو تاع نهار اليوم فيديو شكر الكامل كامل كامل المشتركات، خياتي حباباتي صديقاتي عميراتي اللي راهم abonnés في القناة ودايما يخلوا لي التعليق الشباب اللي كيما هما. ربي يحفظكم وربي يستركم صديقاتي، والله غير يعني التعليقات تاعكم واش نقول لكم، راكم فرحيني بزاف بزاف بزاف. نشكركم جزيل الشكر على كامل التشجيع اللي تشجعوني، ونشكر كامل خواتاتي. صدقوني راني نقرا في كامل التعليقات نتاعكم، ما نخلي حتى تعليق. طلباتكم كامل اش تطلبوا مني راني مسجلتهم، وباذن الله الرحمن الرحيم راح ندير لكم كامل واش راكم حابين. والله غير صراحة واش نقول لكم البنات، كلامكم كبير وكلامكم يدخل directement للقلب. ربي يخلينا لبعضنا ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا هاملك تعليقات ما شاء الله، كامل تعليقات ايجابية، تعليقات يعني تحفيزيه لل courage، يديروا لك التشجيع، يبينوا لك الحب نتاع المشتركات. نستكثر خيركم بزاف وخيركم ما ننساهش، وعلى عيني وعلى راسي فوق راسي ان شاء الله. وباذن الله استناو مني دائما دائما جديد، واستناوني دائما نديرلكم les vidéos كيما يحب قلبكم، ولو تستفادوا ولو بالقليل. انا نوري لكم الحاجة اللي نعرفها بطريقتي الخاصة، اكيد بطريقتي الخاصة. اللي عجبها تخدم كيما انا مرحبا وسهلا، واللي عندها طريقتها مرحبتين. كل وحده وعندها طريقه خاصة بالخياطه. دائما نقول لكم باللي الخياطة ما هيش علم دقيق، ما هيش رياضيات نتبعوا قوانين ولا فيزياء ولا، عندنا كل وحده عندها les astuces اللي تتبعهم باش تخرج خياطتها. هامليك تعليقاتكم كامل، ما نراطي حتى تعليق. قلت لكم راني نطلع، راني نقرا في تعليقات ونقرا ما شاء الله. اختي عندي القماش الكوفرطا، اختي بيع بالجملة منا هذو كامل يسقسوا على la vidéo تاع اللي حطيتها الاخيرة. السلام عليكم ورحمة الله، يعطيك الصحة من أعماقي، شكرا، يعطيك الصحة من أعماق قلبي. أول فيديو يشرح بالتفصيل la housse بهذه الطريقة، الحمد لله. إن شاء الله تكونوا كامل استفدتوا. سألتوني منين نشري القماش، ها وليك منين نشري. يعطيك الصحة، يسلمك، يعطيك الصحة حبيبتي. شكرا شكرا شكرا، رب الله كامل الأعمال. طبعا شكرا، ربي يحفظكم. سلام اختي، شحال حق يدك؟ دائما نقول لكم كي تسخسوني على حق يدي راني نخلي لكم في صندوق الوصف البنات، دائما تشوفوا تحت la vidéo راني نخلي قناة ال groupe الخاص بالقناة، ونخلي لكم الانستغرام تاعي. فضلا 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 ابونيوني في الانستغرام البنات، طلعوا لي الانستغرام تاعي، اي تساؤلات نجاوبكم عليهم في الانستغرام، ما تبحثوليش في الفيسبوك. الفيسبوك مانيش نجاوب فيه parce que يوصلوني بزاف بزاف وانا دايرته للخدمة. طلعوا لي في الانستغرام، راح تشوفوا جديد تاعي في الانستغرام. اسالوني واش حبيتوا في الانستغرام، اكيد راح ما نبخلكمش باذن الرحمن. كاين وحده حطيت مخده، كاين وحده استناو تشوفوا. نا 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 واش راكي اختي؟ لاباس الحمد لله، نحبك في الله، شكرا، احبك الذي احببتني فيه. شوفوا كيف راني نجاوب يعني ما نخبي عليكم والو، تحطي ال couette وتزيدي. شو راني نجاوب في المشتركة، نسيت بلي راني نسجل لكم، راني يعني كاين تعليقات ما نقدرش نفوت عليهم مرور الكرام، لازمني نجاوبهم. كيما وحده حطت لي ملاحظة عمري ما شتا علقت لي، انا قلت لكم كامل مشتركاتي واللي علقوا لي راني حافظتكم. وحده حطت لي قالت لي مخدة تاع البابيون تاع الفراشة، قالت لي شفتها أول مرة في قناة بين قوسين قناة أخرى. انا قلت لك حبيبتي، قلت لها لا لا، انا اول وحده راني درتها في قناتي، انا سبقتها حطيت في القناة ماشي القناة الاخرى، وعندي حتى les captures انا وقتاش حطيت la vidéo، وقتاش شغل حبت تبين لي باللي انا ديت الافكار، انا ما ديت فكرة حتى وحده. وقلنا بالخياطه هذه ماهيش محتكره، ماهيش حقوق نشر وطبع، يعني ما خدمت حاجة ما كاش وحده اخرى تقدر تخدمها، اكيد اي وحده تخدم واش حبت والرزق على ربي سبحانه. انا خدمت حطيت اليوم la vidéo، الاخرى حطتها غدوه، ومن بعد ورا المشكل ما كاش مشكل. كل وحده عندها متابعات وكل وحده عندها مشتركين، وكامل نتوما تشجعونا، رانا كامل خيات ولاد بلاد وحده وبنات بلاد وحده. Alors هذا كاين بعض التعليقات نحس باللي مستفزين، ولكن لن تستطيعوا استفزازي بتعليقاتكم اكيد. لانه لو كان شفت تعليقاتهم من قبل وشفت تشجيعاتهم نقدر نقول بالك صح مشتركات، ولكن باش تدخلوا بها تضربوا هذه بهذه يعني خدمة يحب لكم. يعني على كل حال هذه هي البنات، نقول لكم ربي يحفظكم وربي يستركم، نحبكم بزاف ونموت عليكم. انا دنيا Paradis d'Ange، شكرا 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 لكل تعليقاتكم. في الآخر ما تنسونيش بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس بيوصلكم كامل جديد نتاعي، فضلا وليس أمرا. ديروا لي j'aime la vidéo، بارطاجيو قناتي، بارطاجيو قناتي، بارطاجيو قناتي مع ناسكم وأحبابكم. ما تنسوش تخلوا لي تعليق شباب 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 كيما نتوما. وطبعا راح نخلي لكم صفحتي على الانستغرام، ادخلوا ديروا لي abonner البنات، طلعوا لي صفحتي على الانستغرام، وربي يحفظكم. تلاقوا ان شاء الله في اوقات اخرى، نتلاقاو في ساعة الخير في وقت ما خير ان شاء الله. تهلاو لي في روحكم، تهلاو في صحتكم، و surtout surtout الوقاية خير من العلاج. ردوا بالكم، الحالة ما يش تطمن، الحالة ما يش تشكر. صراحة يعني المرض الكوفيد راهو منتشر بصورة رهيبة رهيبة رهيبة. ردوا بالكم الزينات، يعني على الأقل على الأقل أقل الأشياء، حبسوا الزيارات وحبسوا المناسبات وحبسوا حتى يفوت علينا هذا المرض. إلى اللقاء، نتلاقاو إن شاء الله. بقوا أوفياء ووفيات للقناة، وما تنسونيش صفحتي دنيا Paradis d'Ange في الفيسبوك صفحة، ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner، وصفحتي على الانستغرام دنيا Paradis d'Ange، ديروا لي abonner و abonner و abonner هكذا. هي إلى اللقاء، دمتم وفيات حبيباتي، نحبكم بزاف.